فين هو التليفون الاخر ديالي؟ بغيت غير نجبد لك في التليفون شحال كيتخلصوا التريسيانات. راه قلتها لكم الاخوان ثلاثة د المرات. ال pilote، انا نقول لكم، تريسيان، ال plombier، البناي، الصباغ، النجار، الميكانيك. فاش كتسمع هاد الكلمات كيفاش كيجيو كتقول ايه يا خدامي كي دايرين، لانه من المغرب حنايا حاقرينهم. تشوف شي واحد plombier تيبان لك حتى لعبه، مسكين ما عنده حتى باش يتغدى ويتعشى. هاد السميات الاخوان هنا في ميريكا المنظور والسمع ديالهم كيجي ثقيل، لان هنا بمجرد انك تكون licensed electricians ولا plumber ولا licensed builder ولا اي حاجه، المهم تسمع ديك ال licensed دقه، اي كيجي عندك كيسلم عليك تيقول لك I'm a licensed plumber، I'm a licensed electrician. دابا انت غادي تسمعها تقول ويلي هذا حيد لي، هذا غير تريسيان، هذا غير plombier، هذا غير بناي، هذا غير نجار، هذا غير تريس غير ميكانيك. غير حنا كنحقروا. اجي تشوف الميريكاني كيفاش كيرد ردة الفعل ديالو، كيسلم عليه، شدة اليد كتكون عنده قاصحه. الاخوان هادو راه كيلعبوا بالفلوس، راه كيلعبوا بالفلوس. راه قلتها لكم ونعاود نقولها لكم: تريسيان، ال plombier، الميكانيك، الحلاق، النجار، كذا. هاد الثلاثة هادو اللي انا تنظن انا هما ال top ديال الخدامين في ميريكان، وما كنظنش انا وقيلا كاينه شي خدمة اخرى اللي تقدر توصل لهم. تجبد لي حتى ال ITs، ال IT هذوك تقول لي اللي كيخدموا ingénieur في امازون IT وكذا، نجي نطلق عليكم نقول لك انا راني انا مهندس ولا ingénieur في امازون، غادي تجي كبير على الفم ديالك. ولكن الا حطيتي ديك ingénieur ديال امازون مع plombier كيخدم راسو، عنده شركة ديالو ولا business ديالو، هذاك ال plombier راه كيضرب ثلاثة د المرات من داكشي اللي كيدخل IT ولا داكشي اللي كيدخل ال pilote. وهنايا بنادم غير كيسلم عليك وتيقول لك انا plombier، licensed plumber، وخدام دراسي ولا عندي شركة دراسي، هذاك على الاخر كيضرب واحد 2 مليون، 3 مليون دولار gross بطبيعة الحال، ولكن راه كتبقى له واحد 600 ولا 500 ولا 700 K في العام. ولكن باش توصل ديك ال position ولا باش توصل ديك ال plan، راه في الاول كضرب شي سنوات، راه خاصك تقرا عليها واحد 4 سنين هي الاولى، وتسالي واحد 3000 ساعة تنظن ديال الخدمة مع شي شركه، وموراها عاد كتولي عندك الحق تحل الشركة ديالك وتدخل في ال advertisement وتاخذ ال license وتولي تخدم ك self employed. كاين عاوتاني الخدامين اخرين، كاين عاوتاني هذه السمية كتجيني ثقيله، هذه هي واعره، هذه ربع تجي ساهله تاخذها ولكن صعيبة بزاف باش تقنع، هي general contractor. هذا النوع هذا كيدير كلشي. هذا النوع هذا كيتسمى general contractor، يعني كيدير plombier، كيدير تريسيان، كيدير كيصاوب لك kitchen، يعني يصاوب لك كوزينه كامله، يصاوب لك طواليط، يصاوب لك حيط، يبدل لك اي حاجة عندك في الدار تجيبها له، كيدير لك renovation، يعني كيدير لك كيصاوب لك كلشي، كيصاوب لك كلشي، كيكون متخصص في كلشي. يعني مثلا كتجيبو للدار، تقول له هي بغيت نبدل هاد الشراجم وندخل الماء من هنايا ونجيب هادي من هنايا ونجيب هادي من هنا. كاينين عاوتاني، كاين اللي كيكون فيهم ما كيفهمش ال plombier ولكن كيفهم التريسيان، كاين اللي فيهم ما كيفهمش التريسيان كيفهم plombier، كاين فيهم اللي كيفهم مثلا غير الخشب وداك الشيء، وكاين فيهم اللي كيدير كلشي. هذوك اللي كيديروا كلشي هذوك هما اللي كيساليو معايا. تخيل معايا الساط عندك حرفه كدير فيها كلشي. عرفتي دابا اللي في ميريكان راه يسمعونا يقولك اخويا vraiment عندك، لان هاد المهن هادو ما كيمشيولوش مهاجرين. المهاجر بطبعه كيجي الميريكان كيدير حاجة واحده، خاصو ديك الوسيلة السريعة باش ندخل الفلوس. شنو هي؟ غادي نمشي نخدم خدمة عادية في store شي لعبه، مورا غنقز ولا وقيلا في 3 السوايع كتمشي تضرب عاوتاني واحد 800 ولا 1000 دولار في العشيه، وانت دخلتي 2000 دولار ديالك في النهار ولا 3000 دولار. ديال التريسيان ولا plombier واش كيخدم بيديه ولا دايرين شركات كيدخلوا هاد الفلوس كامله؟ خويا امين، ال plombier ولا التريسيان ما كاين حتى شي حاجة كتخدم باليد. هنا واحد الحاجة نقول لكم، ما عرفتش واش في المغرب مازال تيديروا هاد ال plan ولا ما عرفتش اخويا في المغرب كيفاش كيديروا. بحال دابا في المغرب تنظن كنت مازال عاقل، الا تهرس لك شي ولا تشق شي pipe، يعني داك tuyau الحديد، جعبات نقولوا جعبه وقيله الحديد ياك، الا تهرس وقيله كيبقاو يسوديو وداك الشيء ويغطيو داك الشيء باش كيغطي. no، هنايا في ميريكان باش تعرف واحد الحاجة كاينه في كلشي، في طوموبيلات، في اي حاجه، في الديور، في كلشي. اي حاجة كتخسر كتمشي كتحيدها، تجيب جديده، وحده جديدة اختها كتركبها، ما كتصلحش المشكل. المشكل كتلقاه كتحيدو، كتجيب تترومبلاسي بحاجة جديده. هنا في ميريكان اي حاجة كاينه، اي حاجة كاينه، الزرب مثلا تهرس ولا شي لعيبه، كتحيد داك الخشب اللي مشقوق، كتمشي تجيب خشب جديد، ماشي تتلبق داك اللي كان déjà، يعني كتصلح كلشي جديد. alors مثلا في التريسيان وداك الشيء كيقروكم بزاف، كيقروكم. القانون ديك الولايه، كيوريوك ال tools، يعني ال matériel اللي غتخدم بهم. كاينين بزاف، كيقراوك السلعة اللي غتخدم بها، العبارات ديالو، القياس ديالو، كيفاش تتعامل مع ال client، كيفاش تجاوب مع ال client، ال customer service. صافي، من موراها تولي تلعب بالفلوس عشيري. راه تنقول لك سول اي واحد في ميريكان هنايا، سول اي واحد في ميريكان هنايا، قول له اش بالك في ال plombier والتريسيانات والبنايه والنجاره وصحاب السطوحه وصحاب ال landscaper. عاوتاني الناس في المغرب اللي كاين اللي عنده ديك الهواس ديال العزيز عليه يصاوب الجرادي وينقي الجرادي، تيتسمى ال landscaper. هادوك عاوتاني تا هما راه كيخربوها فلوس كدا. ترى كل هنايا، شوف كاع الخدامين اللي كنحقروها في المغرب، اجي لهنايا ديرهم وتقنهم، غادي تشبع فلوس.